بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم يا باسط يا رزاق، يا مبيد يا ودود يا باسط يا رزاق، يا بعيد يا قريب يا باسط يا رزاق، يا خالق يا بارئ يا باسط يا رزاق، يا مبدئ يا معيد يا باسط يا رزاق، يا سلام يا مؤمن يا باسط يا رزاق، يا مصور يا مفيد يا باسط يا رزاق، يا مهيمن يا عزيز يا باسط يا رزاق. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. يا رازق المكلين ويا راحم المساكين ويا دليل المتحيرين ويا غياث المستغيثين ويا مالك يوم الدين وإياك نعبد وإياك نستعين. الحمد لله الذي غرفني نفسه ولم يتركني عميان. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد. الحمد لله. الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعله في أيدي الناس. يا خير مدعو ويا خير مسؤول ويا أوسع من أعطى ويا خير مرتجى ارزقني وأوسع علي من رزقك وسبب لي رزقا من قبلك إنك على كل شيء قدير. يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء. صل على محمد وآل محمد. اقض عني ديني يا كريم. اللهم صل على محمد وآل محمد. رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. يا حي يا قيوم يا باسط يا رزاق، يا مبيد يا ودود يا باسط يا رزاق، يا بعيد يا قريب يا باسط يا رزاق، يا خالق يا بارئ يا باسط يا رزاق، يا مبدئ يا معيد يا باسط يا رزاق، يا سلام يا مؤمن يا باسط يا رزاق، يا مصور يا مفيد يا باسط يا رزاق، يا مهيمن يا عزيز يا باسط يا رزاق. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. يا رازق المكلين ويا راحم المساكين ويا دليل المتحيرين ويا غياث المستغيثين
ويا مالك يوم الدين وإياك نعبد وإياك نستعين الحمد لله الذي غرفني نفسه ولم يتركني عميان الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعله في أيدي الناس يا خير مدعو ويا خير مسؤول ويا أوسع من أعطى ويا خير مرتجى أرزقني وأوسع علي من رزقك وسبب لي رزقا من قبلك إنك على كل شيء قدير يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء صل على محمد وآل محمد اقض عني ديني يا كريم اللهم صل على محمد وآل محمد رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة يا حي يا قيوم يا باسط يا رزاق يا مبيد يا ودود يا باسط يا رزاق يا بعيد يا قريب يا باسط يا رزاق يا خالق يا بارئ يا باسط يا رزاق يا مبدئ يا معيد يا باسط يا رزاق يا سلام يا مؤمن يا باسط يا رزاق يا مصور يا مفيد يا باسط يا رزاق يا مهيمن يا عزيز يا باسط يا رزاق إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز يا رازق المقلين ويا راحم المساكين ويا دليل المتحيرين ويا غياث المستغيثين ويا مالك يوم الدين وإياك نعبد وإياك نستعين الحمد لله الذي غرفني نفسه ولم يتركني عميان الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعله في أيدي الناس يا خير مدعو ويا خير مسؤول ويا أوسع من أعطى ويا خير مرتجى أرزقني وأوسع علي من رزقك وسبب لي رزقا من قبلك إنك على كل شيء قدير يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء صل على محمد وآل محمد اقض عني
ديني يا كريم. اللهم صل على محمد وآل محمد. رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. يا حي يا قيوم يا باسط يا رزاق يا مبيد يا ودود يا باسط يا رزاق يا بعيد يا قريب يا باسط يا رزاق يا خالق يا بارئ يا باسط يا رزاق يا مبدئ يا معيد يا باسط يا رزاق يا سلام يا مؤمن يا باسط يا رزاق يا مصور يا مفيد يا باسط يا رزاق يا مهيمن يا عزيز يا باسط يا رزاق. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. يا رازق المكلين ويا راحم المساكين ويا دليل المتحيرين ويا غياث المستغيثين ويا مالك يوم الدين وإياك نعبد وإياك نستعين. الحمد لله الذي غرفني نفسه ولم يتركني عميان. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد. الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعله في أيدي الناس. يا خير مدعو ويا خير مسؤول ويا أوسع من أعطى ويا خير مرتجى ارزقني وأوسع علي من رزقك وسبب لي رزقا من قبلك إنك على كل شيء قدير. يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء. صل على محمد وآل محمد. اقض عني ديني يا كريم. اللهم صل على محمد وآل محمد. رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. يا حي يا قيوم يا باسط يا رزاق يا مبيد يا ودود يا باسط يا رزاق يا بعيد يا قريب يا باسط يا رزاق يا خالق يا بارئ يا باسط يا رزاق يا مبدئ يا معيد يا باسط يا رزاق يا سلام يا مؤمن يا باسط يا رزاق يا مصور يا مفيد يا باسط يا رزاق يا مهيمن يا عزيز يا باسط يا رزاق
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. يا رازق المكلين ويا راحم المساكين ويا دليل المتحيرين ويا غياث المستغيثين ويا مالك يوم الدين وإياك نعبد وإياك نستعين. الحمد لله الذي غرفني نفسه ولم يتركني عميان. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد. الحمد لله. الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعله في أيدي الناس. يا خير مدعو ويا خير مسؤول ويا أوسع من أعطى ويا خير مرتجى ارزقني وأوسع علي من رزقك وسبب لي رزقا من قبلك إنك على كل شيء قدير. يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء. صل على محمد وآل محمد. اقض عني ديني يا كريم. اللهم صل على محمد وآل محمد. رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. يا حي يا قيوم يا باسط يا رزاق يا مبيد يا ودود يا باسط يا رزاق يا بعيد يا قريب يا باسط يا رزاق يا خالق يا بارئ يا باسط يا رزاق يا مبدئ يا معيد يا باسط يا رزاق يا سلام يا مؤمن يا باسط يا رزاق يا مصور يا مفيد يا باسط يا رزاق يا مهيمن يا عزيز يا باسط يا رزاق. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. يا رازق المكلين ويا راحم المساكين ويا دليل المتحيرين ويا غياث المستغيثين ويا مالك يوم الدين وإياك نعبد وإياك نستعين. الحمد لله الذي غرفني نفسه ولم يتركني عميان. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد. الحمد لله. الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعله في أيدي الناس. يا خير مدعو ويا خير مسؤول ويا أوسع من أعطى ويا خير مرتجى ارزقني وأوسع علي من رزقك وسبب لي رزقا من قبلك إنك على كل شيء قدير. يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطي منهما ما تشاء
منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء. صل على محمد وآل محمد اقض عني ديني يا كريم. اللهم صل على محمد وآل محمد رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. يا حي يا قيوم يا باسط يا رزاق يا مبيد يا ودود يا باسط يا رزاق يا بعيد يا قريب يا باسط يا رزاق يا خالق يا بارئ يا باسط يا رزاق يا مبدئ يا معيد يا باسط يا رزاق يا سلام يا مؤمن يا باسط يا رزاق يا مصور يا مفيد يا باسط يا رزاق يا مهيمن يا عزيز يا باسط يا رزاق. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. يا رازق المقلين ويا راحم المساكين ويا دليل المتحيرين ويا غياث المستغيثين ويا مالك يوم الدين وإياك نعبد وإياك نستعين. الحمد لله الذي غرفني نفسه ولم يتركني عميان. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد. الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعله في أيدي الناس. يا خير مدعو ويا خير مسؤول ويا أوسع من أعطى ويا خير مرتجى ارزقني وأوسع علي من رزقك وسبب لي رزقا من قبلك إنك على كل شيء قدير. يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء. صل على محمد وآل محمد اقض عني ديني يا كريم. اللهم صل على محمد وآل محمد رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة.